السلام عليكم ورحمة الله البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ المهم البنات، هنا غنشارك معكم البريوات ديال الجبن كيجيو رائعين في المذاق ديالهم. هنا عندي 500 غرام ديال الجبن، نصف كيلو. هنا غندير انا واحد الكميه كبيره. عندي 2 معالق كبار ديال الزعتر، معلقه ديال النشا كبيره. عندي هنا شويه الزيت، وعندي صفر بيضه وبياض بيضه، يعني غنحتاج هنايا بيضه كامله. هنا عندي الورقه انا شريتها يعني جاهزه. صافي هنا غادي نطويها على جوج، وغادي نقطعها لشرائح اللي هما يا طوال. انا غندير البريوات اللي يكونوا متوسطين في الحجم، ما كبار ما صغار. انا اول شيء غادي نحيدو ليها الحواف ديالها، الورقه اللي كيكونوا يابسين، نقادو ليها الجناب ديالها، نحيدو داكشي اللي يابس هكا باش تجينا الورقه ديالنا مقاده. كما كتشوفوا كنحيدو داك الحواف كامل على داك الزائد. صافي كنحيدو هادو. هنا غادي نبدا نطراسي الحجم اللي بغيت يخرجوا ليا بها البريوات ديالي. انا هنا غنديرهم متوسطين، ما غنديرهمش كبارين وماشي صغارين، متوسطين في الحجم. كما كتشوفوا في الاول غير كنطراسي، من بعد نقطع هكا ان شاء الله باش يجيوني مقادين بحال بحال. منين غنجي نطويهم صافي هنا هكا نبدا نقطع هكا شرايط هكا ولا شرائح على شكل طول. صافي هنا غادي نخلطو داك معلقه كبيره ديال النشا اولا المايزينا، غادي نديرو معاه اصفر بيض. هنا عندي الجبن ديالي فيه شويه د الملحه، ما نحتاج انني نضيف الملحه. انا غنضيف 2 معالق كبار ديال الزعتر، واللي ما كيحبش النكهه ديال الزعتر غادي يعوضها ب2 معالق كبارين ديال المعكنوس، حتى هما كيعطيو مذاق زوين. صافي كنخلطو هاد الخليط مزيان. صافي هنا بعد ما خلطتو كيصبح هكا. انا عندي الجبن الطبيعي اللي كنشريوه من عند مول المحلابه. نتوما يمكن لكم تستعملوا جبلي اللي كنشريوه هكا في علب. انا عندي الورقه مقطعه مدهونه، ولكن انا غندير يعني زدت ليها الزيت ودهنتها. انا كندير ديك الوجه اللي عندها الماس كنخليه لتحت، والجهه اللي حرشه كنرجعيها لداخل. كما غتشوفوا معايا انا كنحاول نقاد فيها. عندي هاد الورقه هادي كانت بايته عندي ليله كامله، فكتعذب شويه ماشي بحال ملي كتكون طريه. غادي ندير معلقه صغيره في الحشوه. انا غنحيد هادو من الطريق باش تبان ليكم. هي البنات كنطويهم على هاد الطريقه، كتشدو بالصباعين ديالنا ديك القنوطه
كنطويو بهاد الطريقه اللي كتشوفوا معايا. ملي نجيو نطويوهم مخصناش نزيرو عليهم هكا باش ما تطرطقش لينا الورقه. كنديرو داكشي ندهنوه بشويه ديال الصفار بيضاء، هاد الزوائد كنحيدوهم صافي. كندخلو داك الورقه الزايده كندخلوها في الورقه الاخرى بحال هكا. صافي كنشكلوها هي بالروال. انا مازال غنزيد معاكم شي وحدين باش تشوفوا مزيان بالنسبه للمبتدئات ولا اللي ما عمرها دارت البريوات باش توصل ليها الفكره. صافي كنشدو القنيطات هكا بالاصابع ديالنا باش تبقى متراصيه لينا البريوه وكنخدمو. صافي كندهنو ببيض بيض وصافي وكنسدو كما تشوفوا. هنا غنزيد معكم وحده اخرى، يعني جيت لكم هكا بالجنب باش تشوفوا مزيان. كنديرو الاصبع ديالنا هنايا واليد ديالي كنقلبو به وكنجيبو داك الحشوه وكنشكلو منها، يعني كنوزعوه باش يعمر لينا ديك القنوطه باش ملي نجيو هكا نطويو تجينا عامر ما تجيناش خاويه. شوفوا هنا كما كتلاحظوا هنايا البنات كنحاول ما امكن انني نوصل لكم الفكره بالنسبه للمبتدئات. كما قلت في الاول كتجينا شويه صعيبه، ولكن غير نشدو ليها القياس ديالها ولا العبر وصافي غتجينا ساهله، حتى شي حاجه ما صعيبه، غير الواحد خصو شويه د الخاطر وصافي. وكما كتشوفوا البنات هما كيجيو مقادين. المهم انا غنقلي معكم بعض الحبات هكا باش تشوفوا طريقه القلي ديالهم وكذلك كيفاش كيجيو في الاخير. هنا كنديرو الزيت كنخليوها حتى تسخن مزيان وكنديرو فيها ديك الحبات ديال البريوات كنخليوهم كيطيبوا مزيان من الاول كيديروا داك اللون الذهبي وعاد كنقلبوهم غير مره واحده كما كتشوفوا. وغنحاولوا عليهم باش ما يتقبوش، الا تقبوا راه غادي تخرج داك الحشوه في الزيت وكلشي غيتحرق. صافي كنخليهم كيديروا غير واحد اللون الذهبي. كما كتعرفوا الورقه دغيا كطيب. ودابا نوري لكم النتيجه الاخيره كيفاش كيجيو. كنصحكم البنات انكم تجربوهم كيجيو زوينين صراحه. هذا هو الشكل النهائي. نقطع معكم هنا وحده باش تشوفوا الشكل ديالها من الداخل. ولا عجبتو هاد الوصفه ما تبخلش عليا بلي لايك كومونتير وشي تعليق. وكنشكركم بزاف على الدعوات ديالكم ليا، والف مرحبا بالبنات اللي منخرطين جداد في القناه. كنقول لكم الف مرحبا وكنشكركم بزاف على المساعده ديالكم والتشجيعات ديالكم. هنا كيجيو رائعين. يمكن لكم تقدموهم مع اطباق اللي هما طبق من السمك
تزينوا بهم هكا من الجناب اولا طبق ديال الدجاج اولا مع السلطه هكا كتزينوا بهم السلطه ديالكم، كيجيو زوينين. يمكن لكم تقدموهم في الصباح كذلك، يجيو رائعين. المهم البنات كنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، الى فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.